واخر في العيد حبيبنا كل ليه مشتاق اللي بيعمل كده كده ويقول ما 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 واخر في العيد حبيبنا كل ليه مشتاق ما ما ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ما مين اللي بيعمل كده اهلا بي حبيبنا كل ليه مشتاق اللي بيعمل كده كده ويقول ما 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 هو خروف العيد حبيبنا كل ليه مشتاق ما ما ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده